السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده مع الو شاف. نتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وتكونوا كتستافدوا من الوصفات اللي كنقدموا لكم اليوم. كنت كنتظروا الحلقه ديال الشيف تيجاني، يعني اللي خاصه بلا كويزين على ظروف اللي هي خاصه وخارجه عن الاراده ديالنا. قررنا باش نستمروا في الوصفات ديالنا ونكملوا معكم. ومن هذا المنبر كنقول الشيف تيجاني تحيه ليك، والله يوفقك والله يسر لك الامور. بالنسبه للوصفه ديال اليوم غتكون خاصه بكاطو رويال وشوكولا، كاطو اللي هو ملكي بطريقه اللي هي احترافيه وسهله وغادي تعجبكم. نبقاو مع الوصفه. اول حاجه اللي غادي نبداو بها في الوصفه ديالنا هو بسكوي مويلو شوكولا، اللي غنحتاجو فيه 3 ديال البيضات، 100 غرام ديال السكر سنيده، 100 غرام ديال الزبده نباتيه، و100 غرام ديال الشوكولا كوفرتير نوار، 100 غرام ديال الدقيق، و 15 غرام تقريبا ديال بودر كاكاو. وعندنا هنايا واحد الساشيه ديال ليفور شيميك. كنعملو الزبده الشوكولا كوفرتير وكنعملوهم يذوبوا. كنعملو 3 ديال البيضات، من بعد نعملو الشوكولا في باماري وزيدنا عليها السكر سادوده، وغادي نخدموهم مزيان بالفوي، اما هذا ديال اليد ولا ديال الخباط الكهربائي حتى كيطلب بلونشا. كنبقاو نخدموهم حتى كيرجع الفوليوم ديالهم على هذا القياس هدايا، واللون ديالهم كيرجع بلون. هنايا كنعرفوا لي سكر ديالنا راه طلعوا. درنا الشوكولا والزبده في باماري، غنضيفوها على الخليط الاول. غادي نخدموهم بالفوي، خبط ليه داوي مزيان حتى يتجانسوا مع بعضهم ويرجعوا عندنا خليط واحد. من بعد تبرت واحد الاناء وخلطت فيه البرودوي لي سيشي اللي كيتكونوا من الدقيق والبودره ديال الكاكاو وليفور شيميك الخميره ديال الحلوى، وخلطتهم وغربلتهم مزيان مع بعضياتهم بحال هاد الطريقه. وغادي نزيد عليهم، غنزيد عليها على جوج ديال الخطوات. الخطوه الاولى النصف الاول، وغادي ميلونجي الخليط بالماغيز، ماشي بالخباط اليدوي، الماغيز من الفوق لتحت بحال هكذا حتى كيتميلونجا هاد الخليط. عاد كنزيد النصف الثاني وكنميلونجيه حتى هو. من بعد ما وجدنا الخليط ديال البسكوي مويلو شوكولا، غادي ندريسيه في الكادر اللي هو 30 على 40 سنتيمتر. اللي عنده الكادر صغير من على هذا غادي يقسم لاغوسيط على جوج، اللي عنده كادر كبير على هذا يعني 60 على 40 غيضرب لاغوسيط غيضربها في جوج. غيطاليوه في اون بلاك بحال هكذا. انا عملت له الكادر باش كيبقى مكادري وكيجي في العبار اللي خصنا، حيت انا اصلا غادي نمونطي في هذا الكادر هذايا فيه غادي نعمل كاطو رويال شوكولا. من بعد ما ايطالينا غادي ندخلوها للفران على 180 درجه الحراره 10 ديال الدقائق. دخلنا البسكوي في الفران، طاب، خرجناه، دخلنا الثلاجه يبرد. دابا غادي نوجدوا الطبقه المقرمشه اللي كتعجبو بزاف وكيسقسيونا عليها وكيقولوا لنا عطيونا الوصفات ديالها. هيا دابا بين يديكم، وكنتمنىكم تجربوا هذا الكاطو هذا اللي هو كامل. المهم ندوزو دابا للمقادير. غادي نحتاجو فيها 100 غرام ديال البخاليني اموند ديال اللوز، 100 غرام ديال الشوكولا نوار كوفرتير، 80 غرام ديال الزيت ويل طابل، غنحتاجو فيها 100 غرام ديال الفيوتي. الشوكولا نوار كوفرتير غادي ندوبوها اما في باماري ولا ميكرو اون. ميرسي شيف زكريا. دابا غنزيدو عليه بخاليني اموند، بخاليني ديال اللوز. من الافضل يكون يعني مصاوب في الدار باش كيعطي واحد اللوغو مزيون بزاف. كنحركو مزيان. دابا كنزيدو ليهم زيت المائده. هاد الزيت هذا اللي زيدناه هو اللي كيبرد هاد الخليطين هادوما، حيت الشوكولا ملي كندوبوها كتكون وصلت واحد الدرجه اللي هي 50 55 درجه الحراره ما خصهاش يتفوتها. ملي كنزيدو عليها البخاليني والزيت كنبردو ديك الشوكولا كترجع عندنا بارده. عاد كنزيدو عليها الفيوتي باش ديك الفيوتي ما كيرطبش في ديك الحراره. ملي كيجبر البروده كيبقى كما هو، وكنحصلوا على ديك الطبقه المقرمشه ملي كتاكلوها
كتحسوا بديك التقرميشه وبديك المذاق مزيون. كنزيدوا الفيوتين. ملي كنزيدوا الفيوتين ملي كنكونوا كنحركوا ما كنحركوش بالجهد ولا بالجهاله، كنحركوا بشويه باش داك الفيوتين ما كيتهرش وكيبقاو الوراق ديالو كبار وكيعطي قرمشه مزيان. هادو هما القواعد اللي خصنا نعملوهم دائما في هذا الكروكو باش كيخرج الكروكو ناجح ومقرمش. صافي البسكويت طاب ودخلناه برد في الثلاجه وهو وجد. دابا انا حيت له بابي كويسون من التحت وكادريتو، حيت له الكادر ديالو بالموس من الجنابات. دابا غادي نزيدو عليه الكروكو، دوك الكونتيتي كامله نضيفوها، كيطلع بار اللي عطيتكم كيجي قد هذا الكادر هدايا. دابا غادي نيطالي الكروكو فوق البسكويت، غير هي ملي تجيو تيطاليو البسكوي الكروكو يعني فوق البسكويت ايطاليو غير بشويه وانتوما ماشيين معاه، ما تسكيوش بزاف وما ديوش تجيبو بزاف باش داك الكروكو كيبقى شاد في راسو ما كيتهرمش ما كيتهرش. صافي من بعد ما ايطالينا غادي ندخلوه يبرد مزيان باش كيشد داك الكروكو في البسكويت ونخرجوه. دابا غادي ندوزو نصاوبو لا شوكولا نوار اباز ديال كريم باتيسير. ندوزو المقادير اللي غنحتاجو فيهم: الحليب يوترو، 160 غرام ديال السكر سنيده، 8 ديال اصفر البيض، عندنا هنا 100 غرام ديال المايزينا، الشوكولا نوار اللي هو كوفيرتور غنحتاجو فيه 500 غرام، 7 ديال لي فيو جيلاتين، الورقات ديال الجيلاتين 7، و 800 غرام ديال لا كريم فريش القشده الطريه. غادي نصاوبو الكريم باتيسير. بحكم ان هاد لاموس هادي اباز ديال كريم باتيسير كنعملو 8 ديال الجوندوف في واحد الباسينه، كنزيدو عليها سكر سنيده، نزيدو مايزينا، وكنخدموهم مزيان بالفول حتى كنحصلوا على هاد الخليط هذا. دابا نعملو الحليب فوق بوطه وغادي نخليوه حتى يوصل لدرجه ديال الايبيليسيون الغليان، وديك الساعه غادي نضيفوه على الخليط اللي عملنا اللي هو مايزينا واصفر البيض والسكر سنيد. صافي كنبقاو نحركو غير نحسو به بدا كيتقل نحيدوها من فوق البوطه وغادي نكملو التخليط ديالنا برا العافيه، يعني بديك درجه الحراره اللي عندنا في هذه الكاسرونه هي اللي غتزيد طيب لنا داك كريم باتيسير باش ما كتحرقناش من القاع. صافي كنميلونجيو مزيان بالخباط اليدوي وهي كريم باتيسير واجده. بلي وجدنا كريم باتيسير وهي مازال باقا سخونه غادي نزيدوها على الشوكولا اللي عندنا وهي باقا سخونه. عندكم تنساو باقا سخونه علاش؟ باش كتذوب ديك الشوكولا. كنخليوها واحد شويه باش ديك الشوكولا كتذوب على خاطرها من التحت وكنحركو. كنبقاو نحركو نشوفوا الشوكولا ميلونجات مع كريم باتيسير. غادي نزيدو له اوراق ديال الجيلاتين من بعد ما طرومبيناهم في الماء ما بارد، وغادي نحركوهم حتى هما بالفوي والخليط. نحاولوا ملي نكونوا كنضيفوا مثلا الجيلاتين ولا ضيفنا كريم باتيسير على الشوكولا تكون ديك كريم باتيسير سخونه باش تساعد تذوب ديك الجيلاتين وديك الشوكولا يذوبوا مزيان والخليط ما يجيش فيه لي غرام. من بعد عملنا لا باز ديال لامون شوكولا نوار اللي هي كريم باتيسير، دخلناها تبرد. دابا غادي نمونطيو الكريم فريش القشده الطريه، غادي نعملو لها غير نص طالعه يعني نرجعوها كريم فويتي، ما غاديش نطلعوها حتى ترجع كريم شونتي غير بالخباط اليدوي. صافي كنبقاو نخدموها حتى كنحصلوا على هذا الفوليم هذا هنا كنكونوا وجدنا لا كريم فويتي. صافي لا باز ديال لاموس اللي عملناها تبرد هي بردت، نخدموها شويه وغادي نزيدو فيها لا كريم فويتي. علاش كنعملوها تبرد؟ باش ملي كنزيدو لا كريم فويتي عليها ما كتسولناش، واضح ياك؟ دابا غنزيدو عليها لا كريم فويتي وغادي نحركو بالماغيس غير بشويه من الاسفل الى الفوق بهاد العمليه حتى كيتميلونجا الخليطين كامل مع بعضياتهم ويرجعوا خليط واحد. تما كنكونوا حصلنا على لاموس شوكولا نوار. غنعملو لاموس دابا في الكادر. شفتو لاموس كيفاش هي ليس والكرورون ديالها
كيشهي الصراحه. غادي ندوزو بالسباتول. ديما ملي كنكونو كنمونطيو الكادر كنخليو الوسط هو الاولاني كنديوه على الجناب، كنقلبو الكادر نعنا. حنا اللي كنتحكمو في لي كادر ماشي هو كيتحكم فينا ولا السيركل ولا اي حاجه. صافي ندورو عاود هاد الجنب هذا ونحاولو نجيبوه مفيني مزيان. ندخلوه يتكونجلا. اللي عنده الكونجيلاتور في الدار اللي هو عادي يدخلو يتكونجلا حتى يشد في راسو مزيان. صافي دابا من بعد ما شد في راسو الكاطو ديالنا غادي نحاولو نديموليوه نحيدوه من هذا الكادر هذا مثل ما سخون الموس. بحال دائما كندوزو في الجوانب ديال الكادر كامل. بالنسبه لو كلاصاج ديال الكاطو يمكننا نستعملو كلاصاج ميغوار نوار. يمكن لكم تعدلوا غاناج الشوكولا نوار وتعملوا له ديكوراسيون بواحد المشطه ديال ديكوراسيون. حنا اليوم غادي نستعملوا بودر كاكاو بحكم اننا عملنا غوسيط اللي هما احترافيين. حاولت نسهل عليكم بالنسبه للناحيه ديال الديكوراسيون. بالنسبه لهذا الكادر هذا يقدر يخرج لكم لي ترونش، يعني لي ترونش ديال كاطو رويال والشوكولا. يقدر يخرج لكم لي زونطرومي يعني طرطات صغارين. بالنسبه لهذا انا غادي نخرج منه لي ترونش اللي هما صغارين. كنحاولوا دائما نحيدوا هاد الجوانب هادوما باش كيبان مزيان المونتاج ديالنا. هما كما كتشوفوا المونتاج. عندنا لو بيسكوي لتحت، عندنا الكروكو، عندنا لاموس. شفتوا لاموس كيفاش كتجي ليس وبغيون باش يجيوكم لي ترونش كما كتشوفوا في لي باتيسري يعني بروفيسيونيل. دائما العرض ديالو كتعملو 5 ديال 70 تقريبا، ولا اللي عنده لونغيت كيعبر على حساب اللونغيت على هذا العبار هذا. وفي الطول كنعملو تقريبا 2 ديال 70. والموس دائما يكون في الماء سخون ولا سخون بالشاليمون وكنمسحوه مزيان وكنقطعوه بحال هاد العمليه هاديه. ملي كنقطعو ما كنبقاوش نديو نجيبو باش كيجي لنا هكذا مفيني مزيان وتقطيعه بروفيسيونيل. بعد ما قطعت لي كاطو ديالنا انا قطعتهم على هذا الشكل هذا. بالنسبه لي ترونش خرجوا لي 10 ديال لي ترونش على حسب هاد الكونتيتي ديال لاغوسيط اللي عطيتكم. وهذا الكادر هذا كيخرجوا 10 ديال لي ترونش بحال هذا الشكل هذا، وكيخرجوا 2 ديال لي كاطوس كاري بحال هكذا. دابا غادي ندوزو للعمليه ديال الديكوراسيون. انا غادي نستعمل اون لاباج غنعمل هاد لي بوين هادوما. من الاحسن نتوما دائما في الديكوراسيون اللي كنوصي عليه انا الحاجه ديما ديكوروها سامبل، ما تكثروش فيها بزاف ديال الحاجات. انا نديكوري بالناباج بحال هاد الشكل ديال لي بوين. كتجي الحاجه مندوره ومزيونه. هنا كنكون وصلنا للنهايه ديال الحلقه. كنتمنى من كل قلبي تكون عجبتكم الوصفه ديال اليوم. وبالنسبه لهذا الكاطو هذا كانوا طلبوني عليه بزاف ديال المجتهدين بحالكم، وها هو دابا بين يديكم. صراحه كيجي المذاق ديالو رائع ورائع بزاف بزاف. بالنسبه للكروسيو ولا لاموس ولا البسكوي كيجي مويلو وكيجي رائع. انا بغيتكم تجربوها ولا بغيتكم من قلبي تجربوها وتصيفطوا لنا لي فوتوز ديالو في ميسانجر ولا في ستوري ولا في اي حاجه. ودائما كما كنقولوا مع الو شاف كلشي عيون اللي شاف. ونتلاقاو في الحلقه المقبله ان شاء الله.